صباح الخير، مساء الخير. so مثل ما شايفين انا لابسه وجاهزة. اول شيء قبل ما اقول لكم انا وين رايحة وشو عم بعمل، لا انا ليش لابسه وين رايحة وتمكيجت بدون ما تقولي لنا، استنوا ابرر لكم. اول شيء ال outfit كثير cute. لبست هذا ال dress البيج مع هدول ال heels و شنطايتي اللي بحب كثير التفاصيل اللي فيها، ما بعرف ليه هيك. المهم وين رايحة؟ اليوم عندنا أنا ولين مقابلة، فقلت إنه ألبس هيك وعم يلبق لي البيج على اللون الجديد بالشعر يعني، فلبسته. لين رح تلبس لون ثاني بتشوفوها بعدين إذا هي قررت تحكي، مشان ما أكون أنا حرقت لها. المهم المفروض أكون هنيك الساعة 6:30، هلا الساعة 6، فبدنا نطير طيران. ولين already واصلة هنيك لأنه كانت عم تصور هيك، ترقب رح تنزل شيء كتير حلو. لبست هدول الحلقات مع هذا الطوع و ذهباتي لا عن جد هاي بس هذه الاسواره مع الخاتم، وهاي حسيت انه هيك يعني عطت touch كتير حلو وبس. Let's go، يلا نروح.